الحمد لله انا مسلم طلبت الشهاده فرزقت بها. اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله. انا ما داير اقتل الناس، انا ما داير اقتل الناس، انا ما داير اقتل الناس. صار حكم ما عندهم مسلمين على العين والراس، كفار ما عندهم شيء في الشات، ما عندهم. اننا مسلمين، اننا مسلمين، الحكم لله واللي بعده للمسلمين. كفار ما عندهم شيء ما عندهم، نموت واقفين. شيء ثاني ما نعرفه، شيء ثاني ما نعرفه. جمعتوا كم ناس؟ راسي عديل. انت جمعتوا ناس كم؟ جمعتوا كم ناس؟ ناس وين؟ انت جمعتوا تقتلوا كفار، جمعتوا كم ناس؟ ما قتلت ولا كافر، بس داير اقتل. داير نعرف، داير تقتل كافر صح؟ ايوه. وانت جمعتوا كم ناس؟ كيف؟ من هناك جمعتوا كم ناس؟ محل تهمنا تقتلوا كافر جمعتوا كم ناس؟ انتوا كم؟ الجماعة تاني وين؟ انت مجاهد صح؟